تخيل ان البطيخ الساقع اللي انت بتعشقه في الحر ده نظرتك ليه هتتغير بعد الفيديو ده. اللي انت هتسمعه بالاصدقاء عن البطيخ في الفيديو ده ممكن تكون اغرب حاجه انت هتسمعها، بس المشكله ان هي بديهيه. تخيل كده انك في يوم من الايام صحيت من النوم لقيت ان الحاج والحاجه مسقعين بطيخه وقاعدين بياكلوها في الصاله، فانت تشوف مامتك وهي ماسكه حته البطيخه في ايديها وخلاص هتاكلها، تقول لها استني عندك، فامك تقول لك في ايه يا ابني، فتقول لها يا ماما انت غسلت البطيخه دي قبل ما تاكليها، فامك تقول لك انت عبيط ولا ايه، هو انا قاعده باكل القشر، انا باكل اللي جوه. تقول لها يا ماما انا عارف، بس انت ما تعرفيش خطوره انك تاكلي بطيخ من غير ما تغسليه من بره. تقول لك مش فاهمه، هو انا يا ابني هاكل القشر؟ تقول لها يا ماما استني، هو انت لما بتيجي تقطعي البطيخه بتقطعها بايه؟ تقول لك بالسكينه. حلو جدا. اللي انت بقى ما تعرفوش يا ماما ان القشر نفسها بتاعه البطيخ من بره ما بتكونش نظيفه، بيكون عليها اكتر من نوع بكتيريا زي السالمونيلا والاشريكيه. فبالتالي يا ماما، وعلى حسب المقاله اللي نزلتها نايتلي نيوز، ان وانت بتقطعي البطيخه بالسكينه، السكينه ممكن تنقل البكتيريا لجوه البطيخه. يا ستي مش مصدقاني؟ سيبك من كده، البطيخه يا ماما حتى لو ما عليهاش بكتيريا هي مش نظيفه، لان اللي انت ما تعرفوش ان البطيخ في الحقول بينمو في الارض، فممكن بقى طائر من هنا على حيوان من هنا يعملوا لا مؤاخذه بيبي ولا حاجه، فده بيؤدي الى ان قشر البطيخه ما بيكونش نظيف، فوقت التقطيع ممكن ده يخش فيها. فاغسلي بعد كده يا ماما البطيخه قبل تقطعها، وما تنسيش تشوفي مصدر الكلام اللي قلته في اول كومنت، وكالعاده ما تنساش تعمل شير.